السلام عليكم. وعليكم وعليكم السلام. السلام ورحمة الله. اول حاجه سمحوا لي حيت ما كنعرفش، اول مرة غادي ندخل لشي live. مرحبا بك. كنعرفش. مرحبا بك لاله. من قبيلة وانا كنسمع ليكم، comme par hasard كدوز في التيك توك. انا براسي ما فهمتش شنو وقع بهاد الكمية الخياليه، et je pense كاع الناس اللي كاينين هنا كيبغيو الزياش، وبغيت نسولكم علاش كتبغيو الزياش؟ نجاوبك اختي علاش كنبغيو زياش. واحد فيكم يجاوبني. نجاوبك. زياش واحد اللاعب مغربي اللي خلاق وكبر في هولندا وفضل انه يمثل المنتخب المغربي، المنتخب الهولندي، وهضر على وصلنا بلاد لكأس الزويل. العالم. لا. ياك؟ غير صبري يا اختي فاتي، ما تقاطعينيش. فاش سولوه قالوا ليه علاش اختاريتي المغرب، قال لهم اختاريت المغرب حيت هذاك البلد ديال الام ديالي وهذاك الاصول ديالي. فاش عاودوا سولوه مرة اخرى قالوا له كنا نرجع بك الوقت القديم، واش عاود تختار المغرب ولا هولندا؟ قال لهم غادي نعاود نختار نعيش في المغرب، ما نعيش في هولندا. هاد الهضرة صعيب باش يقولها شي واحد خلاق في l'Europe، يقول على بلادو ويكبر بلادو هكا. داكشي علاش حنا كنتعاطفوا مع زياش وكنبغيوه. À part الكره، à part هادشي، غير الموقف ديالو كافي باش الناس يبغيوه وداكشي. لا، وزيادة على وانت ذلك لا تلاقيتي زياش، ما غاديش تظن que بلا ما تحس غادي تبغي تقول لي تبارك الله عليك وحنا كنبغيوك وانت ولد بلادنا وهزيتي ال drapeau؟ كتوقع غادي ديرها ولا ما توقعش؟ Bien sûr. بطبيعة الحال، ولكن غادي الا نديرها في شي شفتيه وقت هكا مناسب، هكا فهمتي؟ صدفه. غادي نديرها في شي وقت مناسب، غادي يكون مجموعين عليه اول les fans حاجة ديالو. اول حاجة بغيت نقول فهمتي شنو لكم بغيت انا كنت نوصل؟ كنسمع، فهمتك اخويا. انا براسي تصدمت من هذا الشيء اللي وقع، ياك؟ حيت كل واحد كيقول version. من قبيلة كنسمع الناس كيسبوني. اول حاجه، انا ولدي راه طول من زياش، donc انا انسانه عندي ولدي، انسانه ما كنبغيش نقول حياتي الخاصه، مجوجه، ماشي غادي نمشي عند الزياشه نمشي كندور به ولا ما عرفت شنو. انا كنتمشى في المول، اللي كيعرف دبي مول، غادا خارجه من دبي مول، ال bridge اللي كيدي l'hôtel اللي هو adresse downtown. Donc في هذيك الخرجه انا كنتمشى مع صحاباتي، هو كان قدامي حدايا في جنبي هكا، انا كنهضر معاهم. ملي شفتو ما حسيتش براسي بهذيك الفرحه. ملي شفتو اش كنشوف؟ انا كنشوف la Coupe du monde، كنشوف كاع هذوك الحوايج الزوينين اللي فرحنا بهم هو وبزاف ديال اللعابه المغاربة اللي كنفتخروا بهم واللي عيشونا واحد الحلم اللي ما كناش كنظنوا غادي نعيشوه هذاك العام. كاينه ولا ما كايناش؟ انا بكل احترام، هو كان داير les écouteurs، مشيت عنده قلت ليه سلام، ما سمعنيش، كان داير les écouteurs. شوية قلت لا، يمكن هو راه عايش في هولندا ما كيفهمش العربيه. وانا نقول ليه hi وهو يخنزر فيا. Je pense que انا السيد يمكن ما راشقاش ليه ولا ما عرفتش، parce que انا براسي تصدمت. انا ما مشيت قلت لي انا معروفة ولا تخيلت انا ناسيه راسي واش معروفة ولا ما معروفاش ولا.